يا نفس أنت لك الخلود، ومصير جسمي للحود سيعيث عيثك فيه دود، فدعي له ما تنخرين. يا نفس هل لك في الفصال، فالجسم أعياه الوصال، حملته ثقل الجبال ورذلته لا تحفلين. عطش وجوع واشتياق، أسف وحزن واحتراق، يا ويح عيشي هل تطاق؟ نزعات نفس لا تلين. والقلب وأسف عليه كالطفل يبسط لي يديه، هلا مددت يدا إليه كالأمهات إلى البنين. غذيته مر الفطام، وحرمته ذوق الغرام، وصنعت شيخا من غلام يحبو على باب السنين. فغدا كحفار القبور يئد العواطف في الصدور، ويبيت يهتف بالثبور يشكو إليك وتشمتين. أعمى تطاعنه الشجون، وجراحه صارت عيون، وبها يرى سبل المنون فيسير سير الظافرين. حتى إذا اقترب المراد تطلى رؤاه بالسواد، ويعود مكفوفا يقاد برنين عكاز الحنين. يتلمس النور البعيد بأنامل الفكر الشريد، ويسيل من فمه النشيد سيل الدماء من الطعين. أرأيت بيت العنكبوت وذبابة فيه تموت، رقصت على نغم السكوت ألما فلم يغن الطنين. فكذاك في شرك الرجاء قلبي يلذ له الغناء، ما ذاك شدوا بالرثاء يبكي به الأمل الدفين. يا نفس إن حم القضاء ورجعت أنت إلى السماء، وعلى قميصك من دماء قلبي فماذا تصنعين؟ ضحيت قلبي للوصول، وهرعت تبغين المثول، فإذا دعيت إلى الدخول فبأي عين تدخلين؟ بأي عين تدخلين؟